أهلا بكم. تتصدر الولايات المتحدة العالم في أشياء مختلفة، لكن عدد السفن السياحية ليست أحد تلك الأشياء. هذا بسبب وجود سفينة سياحية واحدة فقط مسجلة في الولايات المتحدة. من أجل التوضيح، نحن نتحدث عن السفن السياحية الكبيرة التي تستوعب آلاف المسافرين، وليس السفن الصغيرة التي تتواجد في الأنهار والبحيرات. بهذا التعريف، السفينة المسماة برايد اوف أمريكا هي السفينة الوحيدة المسجلة في الولايات المتحدة. من المؤكد أنك تتساءل عن السبب، وهو ما سنوضحه الآن. السبب هو القوانين. على متن السفن السياحية تطبق قوانين الدولة التي سجلت فيها السفينة. هذا يعني لو كنت على سفينة أمريكية فلا يمكنك شرب الكحول حتى تبلغ 21، ولو كنت على سفينة سنغافورية فلا يمكنك مضغ العلكة. بالإضافة إلى هذه القوانين الثانوية، القوانين المتعلقة بحقوق العمال ومنع استغلالهم تطبق أيضا على متن السفينة. في الولايات المتحدة، أحد هذه القوانين تنص على أن الحد الأدنى للأجور هو $7.25 في الساعة. بالطبع هذه القوانين تختلف بين دولة وأخرى. في بنما على سبيل المثال، الحد الأدنى للأجور هو $2.25 تقريبا. لهذا السبب، لو قمت بتسجيل سفينتك السياحية في دولة بنما فسيمكنك دفع $2.25 في الساعة للعمال على متن السفينة. حل عبقري، أليس كذلك؟ للأسف هذا ما تفعله الشركات السياحية بالضبط. بما أن شركات السياحة توفر الأكل والمسكن للعمال على متن سفنها، فبإمكانهم قانونيا توظيف عمال من دول حدها الأدنى في الأجور قليل إذا ما قاموا بتسجيلها في هذه الدول مثل بنما، سنغافورة أو ليبيريا. هذا الأمر قانوني تماما. يسمح لهؤلاء العمال العمل على متن السفينة أينما كان موقعها، لأن السفينة تعامل كأرض تابعة للدولة المسجلة فيها. لكن هناك استثناء واحد فقط: الولايات المتحدة الأمريكية. لدى الولايات المتحدة قانون يعرف بقانون جونز أو بقانون الملاحة البحرية التجارية للعام 1920. ينص هذا القانون على أن السفن التي تقوم بنقل البضائع أو الركاب بين الموانئ الأمريكية يجب أن تكون مصنوعة في الولايات المتحدة، طاقمها من الولايات المتحدة وعليها علم الولايات المتحدة. هذا بالطبع يزيد التكاليف بشكل كبير. هذه القوانين تطبق أيضا على السفن السياحية لأنها تقوم بنقل الركاب بين الموانئ الأمريكية. هذا ما شكل مشكلة كبيرة لشركات السياحة الأمريكية الذين يرغبون بتسجيل سفنهم خارج الولايات المتحدة من أجل توفير المال، ويرغبون في نقل الركاب بين الموانئ الأمريكية. لذلك قاموا بالتحايل على هذا القانون بطريقتين. الطريقة الأولى هي الإبحار إلى الولايات المتحدة من دولة أخرى. في هذه الحالة يمكن للسفينة التنقل بين الموانئ الأمريكية إذا قدمت السفينة من دولة أخرى، بشرط أن يعود جميع الركاب إلى السفينة بعد التوقف في كل ميناء. بهذا الشكل هذه السفينة لم تنقل الركاب بين الموانئ الأمريكية، بل قامت فقط بالتوقف هنا. لهذا السبب الكثير من السفن الأمريكية المتوجهة إلى ألاسكا تقوم بالإبحار من كندا على سبيل المثال. الطريقة الثانية للهروب من قانون جونز هي التوقف في ميناء غير أمريكي بعد كل توقف في ميناء أمريكي. على سبيل المثال، لو خرجت سفينة من سياتل في الولايات المتحدة متجهة إلى ألاسكا، فيجب على هذه السفينة التوقف في مدينة فيكتوريا في كندا قبل توقفها في ألاسكا. حلت مشكلة ألاسكا. ماذا عن هاواي؟ ليس هناك أي دولة أخرى في الطريق بين الولايات المتحدة وهاواي. السفن المتجهة إلى هاواي من الولايات المتحدة تقوم بالتوقف في مدينة إنسينادا في المكسيك قبل توجهها إلى هاواي، على الرغم من أن هذه الخطوة الإضافية تستغرق يومين إضافيين. إذا أرادت سفينة سياحية التنقل بين الموانئ المختلفة في جزر هاواي، فهذا غير ممكن بسبب عدم وجود أي دولة أخرى قريبة من المنطقة. لهذا السبب ليس هناك أي سفينة تقوم بالتنقل بين جزر هاواي عدا سفينة واحدة. قامت هذه الشركة النرويجية بتكبد العناء والتكاليف الباهظة لبناء سفينة في الولايات المتحدة، تسجيلها في الولايات المتحدة، وتوفير طاقم كامل من الولايات المتحدة. هذه السفينة برايد اوف أمريكا في وقتنا الحالي هي السفينة الوحيدة المسجلة في الولايات المتحدة، وكما وهي الوحيدة التي تقوم بالتنقل بين موانئ جزر
جزر هاواي. بالطبع أجور العمال فيها عالية جدا، لهذا السبب رحلة على متن هذه السفينة لمدة أسبوع كامل تكلف $1200، أي 3 أضعاف سعر نفس الرحلة من ألاسكا إلى سياتل عبر التوقف في فيكتوريا. شكرا لمشاهدتكم. إذا أعجبكم الفيديو اضغطوا على زر الإعجاب وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس من أجل أن يصلكم كل جديد.